اليوم غادي نهضروا على القفل ديال الباب ديال الطوموبيل، كيفاش تحافظ عليه باش يضرب معاك واحد المدة اللي هي طويلة وما يخسرش لك. الا حلينا الباب ديال الطوموبيل شنو كيبان لينا؟ يعني كيبان لينا القفل ديال الطوموبيل اللي تيكون هنايا، وتتبان لينا يعني الحديدة فين كيشد القفل اللي كتكون لاصقه في الباب او لا كتكون لاصقه في الكادر ديال الباب. حنا كتهمنا هاد الحديدة هادي، هي اللي كتهمنا. هاد الحديدة هادي يعني كتكون فيها واحد الجلدة، قليل اللي كيرد ليها البال. هاد الحديدة راه كتكون فيها واحد الجلدة او لا واحد ال joint، يعني الطوموبيل فاش كتخرج double V من la maison كتكون فيها، يعني كيكون فيها واحد ال joint او لا واحد الجلدة لاصقه في هاد الحديدة. الدور ديالها راه مهم، راه داك اللي صنع الطوموبيل راه ماشي حط هذيك الجلدة تما غير هكاك لله في سبيل الله، راه عندها دور كبير ومهم بزاف. هذيك الجليده شنو الدور ديالها؟ هذيك الجلدة الا كان عندك القفل اللي لاصق في الباب، هذيك لودن اللي كتكون داخل في القفل الا كانت عندك ديال الحديد ضروري خص تكون عندك هاد الجلدة هادي في هاد الحديدة هنايا. ولكن الا كان عندك القفل ديال الباب، هذيك لود اللي كتكون داخل مصنوعة من البلاستيك، حيت مؤخرا تقريبا جميع السيارات كيديروهم ديال البلاستيك. الا كانت عندك ديال البلاستيك فراه هاد الحديدة اللي كتكون لاصقه في الكادر ديال الباب ما كتحتاجش هذيك الجلدة. ولكن لا عندك هاد لودن اللي لاصقه لداخل هنايا ديال يعني ديال الحديد، فراه ضروري خص تكون هاد الجليده. هاد الجلدة هادي اللي كتكون لاصقه في الحديدة اللي كراكبه في الكادر ديال الباب، هاد الجليده هادي مع الوقت كطيح، يعني كتقطع وكطيح مع الوقت، مع قوة السدان والحلال كتقطع وكطيح. فاش كطيح شنو كيوقع للباب؟ فاش كطيح تيولي واحد الجو خفيف في الباب، في الاول ما كتحسش به، ولكن مع المدة كيتزاد داك الجو، يعني مع المدة كيتزاد يعني الجو في الباب، وتيولي الحديد ديال القفل تيتلاقى مع الحديد ديال هاد الحديدة اللي كاينه في الكادر ديال الباب. يعني الحديد مع الحديدة شنو كيدير لينا؟ كيولي واحد التآكل مع المدة، غادي يولي تيتكل لك القفل تيخسر، خصك تمشي تشري قفل. ولكن الا كانت راكب هاد الجلدة غادي تتفادى داك يعني غادي تتفادى داك التآكل ديال الحديد، يعني غادي تتفاداه. يعني الا الطوموبيل عندك ما فيهاش هاد الجليده هادي، ما راكباش، هي راه ما كتباعش وما غاديش تلقاها، اما تشري الحديدة complet كاملة فيها بالجلده ديالها، تحيد حديده وتركب وحده اخرى، او لا dépanner بشي جلده، شي tuyau ديال البوطه مثلا ولا شي حاجة، المهم dépanner بشي جليده تلصقها تمايا في هاد البلاصة هادي باش يولي الحديد ما يتلاقاش مع الحديد، وباش ما يوليش عندك الجو في الباب ديال الطوموبيل. هذا ما كان، والسلام عليكم.